البراميل المتفجرة التي يستخدمها النظام السوري. 18 دقيقة تماما بتوقيت دمشق. كيف تقيم أحمد الشرع حتى الآن؟ كيف تقيم إدارته الجديدة أيضا؟ 40 سنة المرصد السوري لحقوق الإنسان بدوي انفجارات في محيط العاصمة السورية دمشق. يا أخي أنا مش سلفي ولا شيوعي ولا شيوعي ولا بدي ابني البلد، بدي طفي جوعي في مارد جوا جوعي، ممكن ياكل عقلي جوعي، طلع نسخة بشعة مني جوعي، أنا صافن في لجوئي، صافن في وجودي، صارم في وضوئي، حتى أغسل عني عاري إني سوري، صارم في وضوئي، ما أنا لاجئ كوني سوري، أنا طافر كوني سوري، عرفت حالي إني سوري، شي مقرف عقد ما مخي ضارب، عقد ما في براسي 1000 جني ضارب، صاروا يمكن 1000 جوجو ضارب، طولوا اللحى خففوا الشوارب، خففوا أهم شي رقصوا المشايخ، وأنا هسه مخي فاصل فاصل، غيروا الفواصل، بدلوا الأساور، عدلوا المحاور، بس هسه همي جوعي، شكله مطور رجوعي، رخصوا الملاهي، رخصوا المقابر، وسعوا المعابر، زودوا المنابر، جددوا الشوادر، عدلوا المظاهر جدا. يا سلام. وأهم شي إنه رقصوا المشايخ، رقصوا المشايخ. ايه الفكرة ثورة، ثورة والدكتاتور فكرة، تخيل جمع اثنين بنفس الفكرة، تخيل صار الدكتاتور هو البلد وهو الثورة. اجا الشرع راح الأسد، راح بس هسه ريحته بشع البلد لسه كتير. لبسوا العباية، شلحوا العباية، غيروا العلم، دعونا للهداية، باقي فرض الجزية بحجة الحماية، ودع طاغية استقبل طاغية، وهسه البلد عجورة خرا طافية. يا سلام يا عين. بس رقصوا المشايخ، رقصوا المشايخ، رقصوا المشايخ. هن قالوا انه رقصوا المشايخ، هيك قالوا. كلنا شفنا انه رقصوا المشايخ، كلنا شفنا رقصوا، رقصوا المشايخ، رقصوا المشايخ.